السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لقاكم هذا الفيديو في احسن حال ان شاء الله. الله يوفقنا جميعا. اليوم غنشارك معكم العجينه تاع البيتزا اللي كندير، اللي كتجيني زوينه بزاف وكتجي رطبه بزاف وزوينه. نتمنى تشوفوا المقادير او المكونات الوصفه وتجربوا ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للمقادير اللي غنحتاج للعجينه ديال البيتزا، عندي كاستين دقيق ابيض. انا غندير غير وحده على حساب الكميه، بغيتو تدوبلو الكميه راكم غدوبلو المقادير. وغناخذ معاه معلقه تاع الخميره الفوريه، معلقه كبيره تاع الخميره الفوريه، وغنضيف عليها معلقه صغيره ديال السكر حبيبات اولا سكر سنيده كيف ما كنقولوا، مع قبصه ديال الملح. هادو هما المكونات اللي كنحط. غنضيف اللي هو شويه تاع الزعتر مفروك، نفركو بيديا ونحطو معاها واحد تقريبا معلقه صغيره تاع الزعتر. كتعجبني العجينه نحط فيها الزعتر، كينسم مع الزعتر كتجي لذيذه وزوينه. مع واحد المكون ثاني اللي ضروري كنحطو في البيتزا هو فص تاع ثوم اولا معلقه تاع صغيره ديال الثوم بودره، ماشي معلقه عامره انما يكون نص ديالها. انا كنفضل نحط ثوم بحال ما هكا طري، كيعطيني واحد المذاق زوين في العجينه تاع البيتزا. هادو هما المكونات مع واحد المعلقه كبيره تاع زيت الزيتون، وكنجمع المكونات كامله مع بعضياتها، نجمعهم ونعجنهم بشويه الماء وقياس تاع الماء اللي غيعجبني يجمع ليا الطحين. خليكم مع الفيديو للاخر ان شاء الله، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على الناس اللي كيتابعوا القناه ديالي واللي كيديروا مشاهده بصدق، كنشكرهم بزاف. الله يوفقنا جميعا ان شاء الله. بلا ما نطول عليكم خليكم مع الفيديو ونشوفكم بخير وعلى خير. الفيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.
هنا بعد ما درت الحشوه كامله ديال البيتزا، كل واحد على حساب داكشي اللي عنده في البيت اللي متوفر. انا هادشي جمعته من الفريغو اللي لقيته، راه حطيته شويه قمرون مع شويه نقانق مع شويه بصل ومع شويه فلفل هذا وزيت زيتون شويه تاع الزعتر، حنا كملات عندنا البيتزا. المهم اللي متوفر عندكم في البيت حطوه ماشي مشكل. بالنسبه للفرن يكون حار 10 دقائق من قبل، ونخدم الشوايه وندخل الصينيه ديالي 10 دقائق كنطلعها كتكون هي هذيك، كتبقى العجينه رطبه وزوينه ما كتجيش ناشفه، الجبنه كتبقى مزيانه ما كتنشفش في الفرن بزاف. هذا هو الشكل النهائي ديالها. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على دعمكم وعلى التتبع ديالكم، نشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله الرحمن الرحيم.